خبط في الحيطة وطلع جزء منه لفوق، فروحت المستشفى بيه. هلو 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 يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بصحه وخير وسعاده وسلام. النهارده فيديو جديد. انا متاخره كالعاده، بس اعذروني والله العظيم، فعلا انا ما عنديش وقت خالص. النهارده رايحه اعمل حاجه جديده انا ما عملتهاش هنا قبل كده، فحبيت اخدكم معايا في التجربه الجديده دي ونشوف مع بعض ايه اللي هيحصل وهيبقى شكل الحاجه دي هيطلع عامل ازاي. انا عن نفسي متحفزه جدا ومنشكحه جدا لان اول مره اعملها، ومناسب بقى ان عيد ميلادي الشهر ده كمان، فقلت بعملها قبل عيد ميلادي كده عشان ايه اظبط نفسي شويه ونروق الغزاله. هنروح بقى كده شويه نروح نعمل المشوار بتاعنا ده واخدكم معايا. كملوا الفيديو عشان تعرفوا ايه اللي حصل في اخر الفيديو. eccomi qua. انا دلوقتي وصلت المكان اللي هعمل فيه ضوافري. هي متفق الايام بتاعنا عندها في البيت، فهنشوف دلوقتي ايه النظام. طبعا شايفين ضوافري دي مفاجاه، هنعمل ضوافري، تعالوا نشوف. Comunque facciamo alle fine un video, adesso continuiamo a fare l'unghie. Cosa abbiamo fatto? C'è tutto, abbiamo messo l'alcol. Adesso abbiamo spinge le pelle morte. Guardate come sono brutti. Vediamo la seconda step, dopo lo faccio vedere. Come vedete adesso? Io non vedo comunque. شايفين انا رحت اعمل ضوافري، مصوره لكم هي الخطوات خطوه بخطوه. في خطوات في الاخر كده انا ما صورتهاش بحكم ان هي في كده السجريتو بتاع الشغل بتاعها، فما صورتهاش طبعا. بس عملتها بصراحه، كنت مبسوطه جدا. قد ايه انا كان بقالي فتره كبيره ما كنتش مهتميه بضوافري ولا كنت عاملاها، فكملوا معايا الفيديو بقى للاخر عشان تشوفوا وصلت لايه في الاخر. انا كنت خلصت الضوافر، يعني مش قادره اقول لكم قد ايه هي جميله. عجبني قوي قوي قوي. اخد وقت كبير جدا، خد 5 ساعات، بس لان اول مره اعملها بقالي كتير جدا ما عملتش ضوافري، فهي خلاص وقت كبير، ففعلا اخدت وقت كبير. عايزه اوريكم شكلها بس قد ايه حلوه بجد، مش قادره اقول لكم. Adesso è già finito da fare l'unghie. Guardate come sono belli, sono bellissimi, davvero sono bellissimi. Era una brava ragazza, tenuta tantissimo tempo, quasi 5 ore, perché da tanto non ho fatto i miei unghie. Il risultato sono molto utile. Guardate come sono belli, sono molto felice davvero, mi piace un sacco. Si fa qualcosa per te, per la tua bellezza, per la tua corpo, per le tue mani, per i tuoi capelli. Ci senti più bello, più bene dentro. Davvero mi è cambiato il modo. Vado via subito a casa per fare il pranzo, dopo compiti con i bambini, faccio un po' di cose a casa e basta, è finita la mia giornata. Spero che avete piaciuto i miei unghie come me. Grazie per avete qua con me sul mio canale, grazie per avete guardato il mio video e basta. Ci vediamo nei prossimi video, vi mando
un grande abbraccione, vi dico ciao, arrivederci alla prossimo فيديو. خلاص خلصت الأونجي بتاعتي، انا بجد مبسوطه جدا بيها، مش قادره اقول لكم حسنت نفسيتي ازاي وغير في نفسيتي. الفيديو عجبكم، يا رب تكونوا يعني حسيتوا معايا بالتجربه اللطيفه اللي انا عشتها دي. بجد مبسوطه جدا جدا بالتجربه. بتعملي ضوافر بجد بتحسن نفسيتك جدا، او بتعملي حاجه لنفسك، او بتعملي حاجه في شعرك او جسمك بتحسن نفسيتك بطريقه فظيعه. اتمنى ان كل واحده فيكم تعمل حاجه لنفسيتها على الاقل في المره في الاسبوع تحسن بيها نفسيتها. المستشفى، رحت المستشفى دي تاني مرة اروح المستشفى. اول مرة رحت يوم ما حصل لي كده، ما عملوليش حاجة، قالوا لي مش عارفة اعمل لك حاجة لان ما كانوش حتى عارفين يمسكوا الضافر. ده كله كده رجع لورا بس لحد نص. الدكتورة لما رحت لها، الدكتورة بتاعتي قالت لي لا لازم تطلعي تسيبي بتوع المستشفى، لازم يعملوا أشعة ونشوف ايه اللي حصل بالظبط في الضافر. فانا دلوقتي رجعت تاني المستشفى، تاني يوم بقى رجعت المستشفى. الحمد لله، يمكن الوجع من كتر المسكنات اللي اخدتها قل شويه، بس ربنا ما يوريكم انا كنت عامله ازاي امبارح. انا كان تعب فوق الطبيعي، كان وجع يعني بجد، كانت روحي بتطلع. الحمد لله الحمد لله النهارده احسن شويه الحمد لله مع المسكنات، بس لازم يعرفوا بالظبط في ايه جوه، ولازم يطهروا لان لحد دلوقتي ما طهرتوش، وعامل مده وحاجات جوه. اخلص واعرفكم برضه في الفيديو ايه اللي حصل. انا هنا طبعا كنت قاعده مستنيه، قعدت كتير جدا مستنيه في المستشفى. كنت اتمنى الفيديو ده يخلص على حاجه كويسه زي ما انا كنت اتمنى، بس للاسف ده اللي حصل لي. انا هنا قاعده مستنيه، ده اللي حصل لي اني رحت المستشفى مرتين اتنين. الحمد لله. صبعي زي ما قلت لكم كده، الضفر بتاعي الكبير، الايد التانية، الايد اليمين اللي انا بشتغل بيها في شغلي، رجع الضفر لورا، وزي ما انتم شايفين منظره كده عامل كده. الحمد لله الحمد لله. دقت يومين صعبين جدا جدا، بس الحمد لله عدت على خير. هنا كنت مستنيه ادخل واعمل اشعه على صبعي عشان يشوفوا فيه ايه. انا هنا كنت روحت البيت بقى خلاص. دي زي ما انتم شايفينها، الحمد لله الحمد لله طلع القطع مفيش، الحمد لله مفيش حاجه، مفيش حاجه مقطوعه، بس الضافر يعني اتحرك من مكانه. فهو بس يعني طبيعي، شيء طبيعي بقى ان هو هيوجعني ويطلع مده ويطلع حاجات كده لحد ما الالتهاب اللي حصل تحت يروح ويرجع تاني، الضفر يرجع تاني مكانه ويتبني الخلايا الجديده مكانه. الحمد لله على كل حال، الحمد لله اللهم لك الف حمد وشكر. الحمد لله انها جت على قد كده وعدت الحمد لله. وهفضل بقى كده مع المسكن ببتادين، وقالت لي تحطي كريم مضاد حيوي وكده بقى. قالت لي يعني اقعدي اسبوع كده ولا حاجه لحد ايدك تتحسن. فالحمد لله انا بحمد ربنا الف حمد وشكر ان هي جت على قد كده وما جاتش في حاجه في الولاد الصغيرين عندي وبس. ودي كانت نتيجه الضوافر اللي انا عملتها، والحمد لله كله خير من عند ربنا الحمد لله. ارجع اقول لكم تاني، الضوافر مش وحشه، الضوافر حلوه جدا وانا كنت مبسوطه بيها جدا جدا جدا، بس للاسف لان انا بشتغل وانا حركتي سريعه، فشيء طبيعي ان انت ممكن يحصل معاكي، خصوصا ان انت مش متعوده ان انت تشتغلي الضوافر. انا الطبيعي بحط الضوافر دي بيبقى في مناسبه، في حاجه، او انا خارجه وبرجع تاني بالليل اشيلهم. اول مره اعملهم بصراحه واشتغل بيهم واروح واجي بيهم وكده، حاجه جديده عليا وكانت حاجه غريبه عليا شويه، بس انا كنت فرحانه بيهم على قد فرحتي، على قد ما انا الحمد لله يعني ده نصيب وقدر في الاخر، والحمد لله عدت على خير الحمد لله. كنت سلمت عليكم في الاول، بس انا ما كنتش هعرف ان ده هيحصل، فصورت لكم برضو اللي حصل. الحمد لله. الله، انتي خلي بالك كويس جدا لما تعملي الضوافر بتاعتك زي كده وانتي مش متعوده على الضوافر، يستحسن ان انتي تخلي بالك من كل حركه بتعمليها، لان فعلا طالما ما انتي مش متعوده عليها ممكن تعملي حركه غلط زي ما انا عملت كده ويحصل لك زي ما انا حصل لي كده. وخلي بالكم من نفسكم، خلي بالكم من صحتكم، فعلا فعلا ما فيش اغلى من الصحه. الوجع ده صعب قوي، ربنا يا رب يديمها علينا يا رب. احنا فعلا ما بنستحملش حتى حاجه صغيره قد كده. يكون الفيديو عجبكم، تكونوا استفدتوا بيه على قد ما تقدروا، وربنا يا رب يحفظكم جميعا انتوا وولادكم، واشوفكم على خير ان شاء الله الفلوج الجديد. الفيديو عجبكم وحسيتوا ان انتوا استفدتوا منه اي حاجه، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو تحت، تعملوا سبسكرايب للقناه لو انتوا لسه مش مشتركين، وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم مني الفيديو. حابه اقول لكم في رعايه الله يا رب، وما تشوفوش وحش ابدا يا رب، يا رب ما تشوفوا وحش ولا تشوفوا الوجع اللي انا شفته ده، واشوفكم على خير يا رب الفلوج الجديد، واقول لكم باي باي.